يبر راسه ولا يكلاشي فينا. اليوم باش نفضحك ونحصرك في تركينا. سي مبارك اسمه الأصلي، بدل اسمه ونكر فينا. ولا مارك زوك البيرك وحب يتحكم فينا بماكينة. تربى في حضن لنا جنينة، تزقق فيه في الكوجينة. وسيدي بن زكوري داولش بيه وسط المدينة. لبسنا مريول وفي كارتاج باش يرزينا. قد ما وكلنا ولبسنا وشرينا في طهورو، جبنا له لنا نعمة شطحنا وغنينا. يا مارك نسيت؟ صنعنا لك دوحة ذهب من اسبانيا، جبنا الخشب. حسبناك بلدي وسط البلدية، لبسناك الجبة والشاشية. قد ما وكلتك لنا دوجة المدموجة. سيدي عبد الستار في البحر علمك كيفاش تغطس وسط الموجة. وفي عيد ميلادك السابع هدالك سمارت فون سيدي بالخوجة. في بيتك دخلنا لك الواي فاي وشرينا لك بي سي، وعملنا لك كاليس بشيفور وعليه تمشي تقرا وتجي. قد ما لعبت وسط الدار وكنت مبجل وسط الصغار، وكلناك في طنب كل كافيار. برشنت بعد ما كنت ضريف كيف الفار. يسقيك بيديه البن سيدي عبد الستار، كالشبل اللي كبر اللي كبره مولاه. ولا صيد دار عليه وكلاه، الحيوان في طبعه غدار. طلعت العشرة نكار، حتى مسفر سفرناك باسباور أزرق عطيناك. سرقت اللون الأزرق والأبيض متاع سيدي بوسعيد يا فتاك. عملت فيسبوك ودارت الدنيا وربي عطاك. وليت بلوكي فينا أشهى الممارسات، يبعثلنا فيديوهات نحلوهم نلقاهم فيروسات. سكرنا الباجات بيرتنا الجروبات، علمناك الديمقراطية ولبسنا هالك كيما تلبس الشاشية. بعتنا وبدلت الجنسية، والكلام البلدي بدلته بالعبرية. آه يا دنيا كيما كبرت نطيحوك، تحت ساقينا نجيبوك. يا بند اللحية بلحية تشتاقهم الاثنين، اسمك مبارك وحدك وحدك رديت ومارك. واللي يعمل هكا ما يقول كان مارك من المارك. تبارك الله عليك ويعطيك الصحة. وعملت الرباعيات، قصيدة الرباعيات معناها كل أربع بيوت بقافية، ممتاز جدا. بارك الله فيك سيدي مطران، بارك الله فيك. وسلو حسيتوها مسنا سيدي نوفل. شنو اللي وجعكم أكثر، البامبالوني ولا مارك زوكربيرغ؟ مارك زوكربيرغ أكثر، خاطر خرج منا ولدنا. ولدنا هاكا ايلون ماسك مريقل بالحق، ولدنا ايلون ماسك مريقل. هو هذا ما فهمتش مش شنو في مخه. ماني قلت خالد خرج على المله. خالد درشكم خالد ولدي هذا كان صغير يسوق صبيه يهز فيه الكاليس يقرا كبر له قلبه. مشينا مشينا مشينا. يلا الملك سفيان الدهش نزع النظاره لم يشرب الماء. الله اكبر فريق. تفضل سفيان نورز مجهنة ما طبعنا لوش. يلا صفينا نكتي ذولي حال النكتي فما تونسي نسمع بها لياسمين اللي نرتها عينية واحد عتبة وضربة عين اللي انصارت علي ما تعرفش الضربة منين وضربتهم قوية يعطيها لك باليمين وحتى يسارية لا ينفع لوبان الصين لا بخور السعودية يا خياني عنده عين تضيع عثنية تكونش في جيبك 2000 ولا حتى 100 و100 تخسرهم الاثنين هكا في صبحية احناش مصنوعين مخيبها هالفية ونمشي هم موجودين حتى في مسرحية الناس تضحك هو حزين تقول اش في ربطية لا هي يحسب في الحاضرين وقداش الميزانية زعم بكلهم دافعين هاي كبيرة الصرمية عنده جماعة واصلين عملوا عليه مزية أما الزوالي مسكين أحواله منسية ويبدأ يذرف دمع العين والكبدة مشوية مش على الزوالي حزين حزده عن فازية.
يعطيك الصحة وموزونة، وأنا قعدت نعمل هيك ما فهمش نشاز. بارك الله فيك. بارك الله فيك. شكرا. برافو. كل الناس كل مبدعين. لا أنا سفيان قصيدة وما تراني يعمل هيك، قلت بيه ما تراني يعمل هيك. نحب نقول